Guys بدي اورجيكم بس انه كيف على التصوير على الشمس البلاشر مو مبين. Okay البلاشر اللي هون شايفينه هذا من الفلتر، بس بدي اورجيكم انه انا قاعدة عم بكوي لبسي عشان تقولوا انه انا بشتغل. Okay so نستناها تصير. فذكروني احط بلاشر، ذكروني please please، لانه اذا نسيت طالعه كتير باهته. ذكروني بحط bronzer كمان، ذكروني. بلشت تصير. هانت هانت لسه. Okay so بدي بس حابة اورجيكم لونه قد ايه طالع حلو. تخيلوني لابسته. Okay صارت. Okay شوفوني. حالي والله بعرف اسوي انا. Okay عادي عادي، لانه ما في، ما بلاقي ال gloss تبعه، بس انه عادي خلينا نمشي طبيعي. قولوا ما إلي دور. أتوقع إني خلصته. شوفوا ما أحلى صار. Okay صار أتوقع خلص خلص. So رح أطفيه. بدي أدور على شيء ألبسه معه. هلا أنا ما بعرف شو المفروض ألبس لون مع البنفسجي، إنه كعب وشنطة، بس أتوقع إنه أبيض، وأنا ما عندي أبيض أبيض زابط. فيلا ندور مع بعض على أبيض أبيض زابط. وين الكوك لساتهم؟